سين من الناس يقولون في، وعين من الناس يقولون في، والناس أجناس في في. سرايا الأسد من جد للأب للولد. تعيش تعيش وتخرب. اسم الصحابة، أعطيني اسم من أحد الصحابة. أبو بكري. أبو بكر. منو شاخخ؟ شاخخ شاخخ. اشو؟ علي الطلاق ماني شاخخ. لك شاخخ، لك اشو هاي؟ حلو بالثلاثة. لك اشو هاي؟ علي الطلاق بالثلاثة ماني شاخخ. لك اشو هاي؟ نحن الشعب الما بينطق، نحن أولادك سوريا. عمو انت بتحبوا لبشار ولا لا؟ لا بس اخته. ليش ما بتحبه؟ ملعونة احمد. سلم على عمك. مرحبا عمي، شلونك؟ شو صوتك؟ شو بخير؟ كله من انت. منو انت؟ احمد الشرع، انا ما برجع سوريا الا تجيب لي هيك سيارة. اذا ما تجيب لي هيك سيارة ما برجع سوريا. يعني شو صاير؟ رفعوا العقوبات. شو يعني رفع العقوبات؟ يعني صار فيك تتجوز مثلا. بالله عليك؟ والله. جوزيني حلا. مين؟ حلا. ليش عم تحتفل وتظاهر؟ مبسوطين؟ صار له 14 سنة مكبوت على روحنا. 14؟ قديش عمرك انت ليش؟ 11. يوم عم هون واقفة، بدها تطلع هون واقفة. شو صاير معكم؟ خانتني خانتني، بدي اقولها بالروح بالدم نفديك يا احمد. Oh my God، السيف الدمشقي البلاستيك، اول مرة بشوف السيف الدمشقي البلاستيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاكهة. الحمد لله رب العالمين. لا، الفاكهة. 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 ننزل اول شارع سوريا جدك تعمل بس تنزل. بدي ارقص. مليون مرة قلت لكم الكوساية الكبيرة لأبوكم، خذوا الكوسايات الصغار. كل عقلكم عم تطالبوا بدولة علمانية؟ لك اقسم بالله انا بس يجيبوا لي الكهرباء لكون اول واحد متحجب. صار لي 10 ايام ما تحممت، الناس عم تطلع فيني بقر. خالي مشان الله شو ريحة شعري؟ خيرا. شكرا. شفتوا؟ عنا بسوريا بتشوف كل شيء، يعني حتى السيارة مرضانة ليك حاطين لها سيروم، الله يعافيها. من انواع الدخان اللي بتعرفون؟ بربورو، كرواز احمر، جن، هو التركيين كمان في كتير. اي اكثر حيوان بتحبه؟ بصار اسد. خراي على الصبي وخراي على البنت، على الصبي وعلى البنت خراي عليهم. الشيطان بوسوس لك بالانجليزية ولا بالعربية؟ بالانجليزية والله. واحد الله الشيطان عنده لغات. كيفكم يا جماعة؟ كيف صحتكم؟ شو أخباركم؟ خراي عليكم يا جماعة. محمد. محمد شو؟ أحمد. أنا محمد شو؟ يا حبيبي انا شاب الدليفري، وصلت على ال location، متاكد انك ساكن هون؟ لا لا انا اسف، كنت مشغل VPN. عندك حبيبة؟ ايه عندي وبحبها كثير. لهالدرجة بتحبها؟ من كثر ما بحبها خايف حطها بقلبي يزعل عيوني، وخايف حطها بعيوني يزعل قلبي. خايف اقول لك وين تحطها تزعل انت.